دلوقتي نقدر نقول بشرى خير لملاك الإيجارات القديمة. خلاص الإيجارات هتزيد بعد شهر 15% حسب القانون الجديد، بس القانون ده مش هيسري على الكل، ده الفئة معينة بس. إيه الحكاية؟ قانون إخلاء الوحدات السكنية الصادر في سنة 2022 حدد زيادة بنسبة 15% في قيمة الإيجار القديم للوحدات المؤجرة للأشخاص الاعتباريين لغير الغرض السكني، ومن المفترض أن التطبيق يكون في مطلع سنة 2024، يعني بعد أقل من شهر. القانون قال إن الزيادة دي بتسري على جميع الوحدات المؤجرة للأشخاص الاعتباريين زي المؤسسات والهيئات العامة والحكومية والخاصة والجمعيات الأهلية والأحزاب، وكمان الشركات التجارية وكل مجموعة من الأشخاص أو الأموال اللي بتثبت إنهم من الشخصيات الاعتبارية، وده حسب القانون. ولو انت ما دفعتش الزيادة دي فانت ساعتها هتخلي الوحدة وتنهي العقد قبل حتى الفترة الانتقالية المحددة دي قبل ما تخلص، وده هيكون بحكم قضائي. وبالنسبة للحكومة قالت إن الهدف من الزيادة دي هو تحقيق العدالة بين المالك والمستأجر وضبط سوق الإيجارات وتوفير السيولة المالية للملاك. دلوقتي بقى قول لنا إيه رأيك في قانون الإيجارات الجديد؟